بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا ونبينا محمد وآله الطيبين الطاهرين. اللهم اجعلني عندك وجيها بالحسين عليه السلام في الدنيا والآخرة. نهدي ثواب الفاتحة إلى أرواح خدمة الإمام الحسين عليه السلام عامة، ولا سيما روح الشيخ الوالي. بسم الله. نحن الآن مع الدرس الرابع بالقسم الثاني من دروسنا التي تتعلق بما ينبغي للخطيب أن تكون عنده من مؤهلات ومن مهارات. عموما الخطيب يرسل رسالتين، لما يرتقي الخطيب على المنبر يبعث رسالتين للمتلقي. الرسالة الأولى هي الشكل، قبل ما يتكلم، قبل ما الناس تسمع صوته، شوف شكله، عمامته، صايته، جبته، عباته، نظارته، لحيته. هذه الصورة الأولى التي يستقبلها المتلقي. واحنا دائما قلنا أنه لغة الجسد وأهمية الاهتمام بالشكل وتنسيق الألوان وما إلى، ذكرنا هذا في أكثر من درس. القسم الثاني هو الصوت، يعني خون بس شكل حوض قاعد على المنبر كل يتكلم، وبالكلام يعرف الإنسان، كما قال علي عليه السلام: تكلموا تعرفوا، أو كما يقول الشاعر: إن الكلام لفي الفؤاد وإنما جعل اللسان على الفؤاد دليلا. فمن خلال الكلام يعني يكتشف ما عند الإنسان من مخزون ثقافي، مخزون معرفي، سعة اطلاع. هذا إن شاء الله نتكلم عنه في دروس قادمة. لكن أيضا أكو شيء خاص بالصوت كصوت، بغض النظر عن المعلومة التي يعني يوصلها لنا هذا الصوت. هو الصوت شنو الشرائط الذاتية به، ما ينبغي أن يكون متوافرا في صوت خطيب المنبر الحسيني. أول شيء ينبغي الاهتمام بسرعة الصوت، الكلام أن لا يكون سريعا، لأن بعض الخطباء يبتلون بيش؟ بسرعة الكلام، يعني ما يخليك تلحق به، تضيع عليه المعلومات، المتلقي لا يستطيع أن يتابع الخطيب، كما أن هذا الخطيب سوف يخسر كثير من معلوماته بهذه السرعة. يعني بدل ما يقرأ مجلسين راح يقرأ مجلس واحد، لأن كلها يعني هاي المعلومات أعطاها في مجلس واحد، بينما هو لو يتكلم بهدوء وبسعة استقرار ويعطي المعلومة شيئا فشيئا، الناس تتجاوب وياه، تتابعه بارتياح، المعلومة توصل للمتلقي، للمستمع، للمشاهد، يتفاعل معها، ينفعل بها، يتأثر بها. ولهذا على الخطيب أن لا يكون مسرعا في حديثه، جد الإمكان واحد يكون يسيطر على طبيعة كلامه وطبيعة سرعة هذا الكلام. بل بعض الأحيان الخطيب يحتاج إلى أن يتوقف، مو بس على كيف يتكلم، وإنما يتوقف. شو وقت يتوقف؟ عند بعض النقاط المهمة. إن الحسين عليه السلام إنما أخرج عياله معه حتى يثبت للعالم بأن نهضته نهضة إنسانية وليست إرهابية. صار كلام سكت شوية، وليست إرهابية. الإرهابي لا يأخذ النساء معه، لا يأخذ أطفاله معه. مثلا عندك في الموضوع الحسين عليه السلام مما يميز نهضته أن هذه النهضة كانت باتجاهين. كل النهضات الثورات في العالم هي ضد الحاكم الجائر، ضد الحاكم الفاسد، وأما نهضة الحسين فإنها أيضا ضد المحكوم الذي ترك مسؤولياته. نهضة الحسين إنما تتميز
بأنها نهضة واجهت الحاكم المستبد وواجهت الإنسان العادي الذي ترك مسؤولياته، فتخلي فاصل بالكلام بين جملة وأخرى للتأكيد عليها. بعض الأحيان تكرر الكلمة أكثر من مرة. الحسين خرج فاتحا، نعم خرج الحسين فاتحا. وأي فتح هذا؟ فتح في العقول، فتح في الإرادات، فتح في القلوب، فتح. واضح شلون؟ بعض الأحيان تحتاج تكرر الكلمة أكثر من مرة، لكن مع المحافظة على السرعة الطبيعية. إذن أولا المحافظة على سرعة الكلام، على سرعة الصوت، أن لا يكون الصوت سريعا. يعني في الواقع بعض الخطباء واحد يعني يغبطهم على كيف يحكي، من يبدأ بالحديث بحيث أنت ترتاح وياه، وبعض الخطباء ما شاء الله بعد ما تلحق عليه، وهذا هو يتعب ويتعب غيره ويضيع عليه كثير من معلوماته. إذن النقطة الأولى السرعة، أن يسيطر الخطيب الحسيني على سرعته، بل كل خطيب، لكن احنا نتكلم بالخطيب الحسيني ولذلك ذكرنا هذه النقطة. الشرط الثاني، البعد الثاني، وتيرة الصوت. قد يكون الصوت يعني غير سريع ولكنه على وتيرة واحدة، لا يرفع صوته ولا ينزل صوته، فيتسرب السأم والملل إلى المستمع، إلى المتلقي، مثل كأنما واحد نايم جاي تلولي له شوي شوي حتى ينام. نفس الكلام. الحسين عليه السلام خرج من مكة المكرمة متوجها إلى العراق، وقد قضى 24 يوم في هذا الطريق، وقطع مسافة كذا، ومن المناطق التي مر مدة شوف كلهم ناموا من كل حكي واحد، بينما تكون مرة ترفع صوتك ومرة تنزل صوتك. الحسين عليه السلام قرر أن يترك مكة لأن يزيد بعث 30 شيطانا من شياطين بني أمية وأعطاهم مهمة واحدة: اقتلوا الحسين ولو كان متعلقا بأستار الكعبة. ولهذا الحسين لا يمكن له أن يبقى في مكة المكرمة. إلى أين يتوجه الحسين؟ يعود إلى المدينة؟ يذهب إلى اليمن كما اقترح عليه؟ يذهب إلى الصحراء؟ قرر الحسين عليه السلام أن يتوجه إلى الكوفة. واضح شو؟ صوته مرة يرتفع ومرة ينخفض، وهذا هو بفوائد تخلي المستمع والمتلقي مشد إليك. فرضا الآن شوية نوضح المسألة. لو عندنا الآن مدينة ألف، هاي مدينة ألف وهاي مدينة باء، منطقة منبسطة، منطقة سهلة، لا بها جبال ولا بها وديان، ونريد نمد طريق من هذه المدينة إلى هذه المدينة، فأقول 250 كيلومتر أو أكثر أو أقل. لو يقول الواحد مثلا ما مختص، يقول سهلة، ما دام الطريق عدل والأرض مستوية نسوي طريق مستقيم من هذه النقطة إلى هذه النقطة. الطريق المستقيم هو أقصر طريق بين نقطتين. لما يجي واحد مهندس في الطرق والجسور نقول له تفضل أستاذ المهندس، شلون نصمم لنا طريق بين هاتين المدينتين والأرض منبسطة، عرض عدلة، ما بها تموجات، ما بها جبال، ما بها أودية، منبسطة. نتفاجئ وإذا به يسوي لنا تخطيط آخر، يسوي لنا طريق فتري فيها، سوي طريق متموج. قال لي ليش هيك؟ قال هاي 250 كيلومتر، لو عجرة وحدة السواق كلها تنام، ينعس السايق والصر حوادث، فلا بد نغير شوية يمين شوية يسار حتى دائما السائق شنو يكون منتبه،
ما ياخذ الاستمرار في نفس الانسيابية نفس الطريقة وبعد نصير حادثة. حتى إذن خطيب المنبر حسيني هاي يسمونها بالهندسة أو الفيزياء يسمونها جيب تمام أو زاوية جيب تمام، موجة جيب تمام بالهندسة على كل حال، يعني صاعدة نازلة. فخطيب المنبر حسيني يجب أن يكون هكذا صوته، مرة يرتفع ومرة ينخفض مثل الشارع هنا، ما يصير على وتيرة وحدة. إذا على وتيرة وحدة سوف يورث هدوءا وسكونا ونعاسا، ويتولد عن ذلك كثير من حوادث الطرق. فإذا هذا الانتباه شو اللي يجيبه؟ يجيبه الارتفاع والانخفاض. هنا ارتفاع وانخفاض على مستوى الشارع على قياس المساحة، لكن خطيب المنبر حسيني صوته مرة يرتفع ومرة ينزل. هاي النقطة الثانية من النقاط التي ينبغي أن تؤخذ في موضوع مؤثرات أو أبعاد الصوت. القسم الثالث اللي هو المشاعر. إيش قد ما تكتب كتابة أنت مو مثل ما تتكلم بيها، لأن الكلام يعطي لهذه الكتابة حياة. أنت الآن تقرأ نص من النصوص شوفه باهت، لكن يجي واحد آخر يقرأ بحيوية. خلنا مثلا على يا الله هذا الكتاب مثلا، هذا الكتاب. ثم ذكر عن ابن عباس خطبة رسول الله بعد أوبته من سفره قبل وفاته بأيام. شوف بين أنا متأثر، قبل وفاته بأيام، هاي ما تلقاها بالكتاب. هاي مشاعر، الصوت به مشاعر، تعجب، تساؤل، استنكار، استفهام، ها كلها تبينها وين؟ حينما تقرأ هذا النص. وهذا هو راح يفيدك وين؟ بالمصيبة. انت لما تقرأ المصيبة غير ما يقرأها واحد خطيب. ووصل الحسين إلى مصرع ولده الأكبر وإذا به قد سقط من فرسه على الأرض، قال على الدنيا بعدك العفا، أما أنت باهتة، هاي ما بها أي معنى. لكن لما يجي الخطيب يقرأ هذا النص يقرأ بمشاعر، بتفاعل، أسلوبه. وجده على الأرض قال بني علي، تغيرت النبرة، الأسلوب تغير، مشاعر. أما أنت فقد استرحت من هم الدنيا وغمها وابقيت أباك لهمها وغمها. تجي الأطوار، تجي الأساليب، فأكو مشاعر. كيف يمكن أن تنقل أحاسيس؟ ربما وظن الألمعي يقين أن تكون المآتم التي أقامها رسول الله في بيوت أمهات المؤمنين كما تسمع حديثها بعيد هذا إنما كان على حلول الأعوام والسنين، إما نظرا إلى ميلاد الحسين السبت سلام الله عليه، أو إلى يوم استشهد فيه سلام الله عليه. شوف مشاعر، وهي كلش محتاجها الخطيب. الخطيب محتاج إلى أن يحول النص إلى حياة، إلى تفاعل، وبهذا يتميز الخطباء. أنت تشوف بعض الخطباء يوصلون الناس إلى البكاء قبل النعي بالوصف، بأن يكون هذا النص مشبعا بالعواطف. يعطيك في الصورة، ينقل عن شهيد الإسلام السيد محمد باقر الصدر رضوان الله عليه لما جيء له بكاسية للمرحوم الخطيب السيد جابر الأغائي، قرأ بالصحن عصر يوم التاسعاء، يعني في كاسية كلش مشهور، وبينعي على ليلة العاشر. الشهيد الصدر شو يقول من يستمع إلى هذا الشريط يتخيل كربلاء أمامه وكأنها مسرحية كاملة أمامه، يعني تتجسد الأحداث من خلال نبرات الخطيب، من خلال صوت الخطيب. ولهذا مهمة من المهمات المهمة
للخطيب أنه يستطيع أن يحدث جوا عاطفيا، جوا من المشاعر تجعل من مهمته في المصيبة مهمة جدا سهلة، وتقدم للمتلقي مجلسا رائعا ورائقا، وينسجم معه ويحصل على الأجر والثواب من خلال البكاء على الحسين سلام الله عليه. إذن عندنا مشاعر، والمشاعر كما قلنا أمر لا بد منه لخطيب المنبر الحسيني. السرعة مسيطر عليها كلش ممتاز، لا يقرأ بوتيرة واحدة، مرة يرفع صوته ومرة يخفض صوته، يتوقف بعض الأحيان عند الكلمات المهمة، يكرر بعض الأحيان جملا مهمة للتأكيد عليها. وكذلك المشاعر في كيفية قراءته لهذه المشاعر، وارتفاع الصوت وانخفاضه. طبعا من ناحية عملية احنا كنا جاي نعمل به، يعني انت لما اشوف مثلا المجلس هادئ، او مثلا ما ملتفتين، او صار فد حركة، فد انكسر جلاس مننا، او فد واحد ما شنو فتح الباب والشباك ما ادري صار به، او الكهرباء انطفت، انت شلون تجذب الناس لك؟ بالصلاة صلوا على محمد وآل محمد، اللهم صل على محمد. هذا صوت، رفع الصوت، قوة الصوت راح يخليك يعني أمام المتلقي في حالة يعني انتظار إلى كلامك، وفي حالة استماع إلى حديثك. فإذا هذه أمور قد إحنا ما نتكلم بها، بس هي واقعا جاي نمارسها في خلال خطابنا المنبر الحسيني. عندنا النقطة الأخيرة التي قد تميز صوت خطيب المنبر الحسيني عن بقية الخطباء. يعني هاي النقاط الثلاثة يشترك فيها جميع الخطباء: أن يتكلم بهدوء بدون سرعة، مو يلبج لبج قولتنا. ثانيا أن ما يكون الصوت كله بوتيرة واحدة، مرتفع ومنخفض. ثالثا أن تبدي المشاعر، يعني لما تتكلم بالموضوع، لما تتحدث بمجلسك الناس تتفاعل وياك، تحس بمشاعرك، تتكلم معهم بعواطفهم. الأمر الرابع الذي يميز قضية الصوت عند الخطيب الحسيني بما لا يشترط في غيره من الخطباء هو جمال الصوت. وجمال الصوت والأوتار الصوتية أول شيء هي نعمة من الله. يعني قضية أكو بعض الناس أصواتهم كلش حلوة، هو بطبيعته هيك، لا دارس ولا متلقي ولا شارب دواء ولا ماكل أكل معين، هو طبيعة صوته حلو. وذاك مثلا بعض الأحيان أنت مثلا طالب حوزة يقرأ قال والله عم صوته كلش حلو، ليش ما صير خطيب؟ لاحظ شلون؟ صوته كلش حلو، ليش ما صير خطيب؟ بس يسمعون صوتك حلو يقول لك ليش ما صير خطيب؟ إذا جمالية الصوت، نغمات الصوت لها أثر كبير في خطيب المنبر الحسيني. مثلا كان بعض الخطباء يتميزون بعذوبة أصواتهم، مثل الخطيب المرحوم السيد خضر القزويني. خضر القزويني كان صوته كلش جميل، بحيث الخطيب الشاعر لما يكتب قصيدة يحاول يوصلها علما للسيد خضر حتى يقراها على المنبر، إذا قراها اشتهرت. أصوات جميلة، وهم يعرفون هاي الطرائق المتوارثة، الأطوار الحزينة، وصوت جميل، فيؤدي ذلك إلى نجاحه. أصلا بعض الخطباء من تجي إلى محتوى ما عنده شيء بسيط، لكن الله مطيفة حنجرة جميلة، وعنده في الصوت أخاذ يكسر على أكبر خطيب. هاي موجودة، يعني ما يقدر ننكرها، خاصة في المجالس اللي مثلا يحبون النعي، يحبون المصيبة، ما يهتمون بالمحاضرة، ما يهتمون مثلا بالقضايا ذات البعد الثقافي، يعني يدون بس يبكوا على الحسين عليه السلام. ناس مؤمنين يقول لك احنا ما عندنا بكاء على الحسين، وهاي الناس من حقه أن تتفاعل مع القضية الحسينية. فإذا مما يعني عليه خطيب المنبر الحسيني من صوت أن يكون جميلا. ينقل عن المرحوم الخطيب السيد الحلي
يقول الخطيب ايش يحتاج؟ يحتاج حاءات 3، يحتاج الحس يعني الصوت، والحظ التوفيق من الله بعد هذا مو بيده واحد، ويحتاج الحفظ. فالحس يعني شنو؟ يعني الصوت، يعني جمال الصوت. زي واحد يقول لك شيخنا انا يعجبني اخدم الحسين بس شو صوتي ما ادري شلونه. الله يرحم استاذنا مرحوم السيد عبد الرحيم الشوكي رحمه الله عليه، يقول في يوم كان عندنا مجالس في البصره، هالحكي بالستينات بالسبعينات، والسيد عنده سياره، يقول جاء انتقل من مكان لقيت لي مومن واقف في الشارع، قلت هذا اكيد خطيب. قلت له اوصلك وين؟ شيخنا قال لي رحمه الله والديك سيدنا وين رايح؟ قلت له فلان مكان، قال انا مدربك. يقول قلت له ان شاء الله من خدام الحسين؟ قال له والله يا سيدنا ما ادري يعني ما اعرف ان شاء الله يعني. قال لي ليش انت مو تقرا الحسين؟ قال لي اي اقرا الحسين. قال ليش ما تقول من خدام الحسين؟ قال له والله يا سيدنا امس شفت الحسين عليه السلام بالطيف. قلت له هنيئا لك؟ قال لا خلنا اكمل لك بعد نقول له هنيئا لك. قلت له خيرا شنو؟ قال لي شفت الحسين شعره ابيض كانما رجل كبير مشيب. يقول قلت له في عالم سيدنا يا ابن رسول الله انت سيد شباب اهل الجنه، انت يعني معروف بجمالك ومعروف بهندامك وبقوامك، ليش صار؟ قال له ما تدري ليش؟ قال لي لا. قال له قراءتك شيبتني، قراءتك شيبتني ارجوك بطل، قراءتك شيبتني. قال لي يا سيد انا قراءتي مشيبه الحسين. فبعض الاحيان الانسان قد يشعر يعني يقول لك انا ما موفق بصوتي مثلا ما شلونه، ترتيبه ما ادري شلونه. الصوت له قابليه للتمرين، الصوت فيه قابليه ان يتحسن. انا اذكر بعض الخطباء اول ما بدا المنبر، هسه احكي لكم عن نفسي انا، اول ما بديت اقرا اجاني احد اصدقائي قال لي انت المحاضره مالتك توب، لكن ارجوك بطل لا تقرا على الحسين صوتك مو شيء. قلت له انا هدفي بالحياه ان اكون خادم الحسين، اذا مو اليوم باكر ما ابطل. وبعد السنوات قال لي اللي يسمع صوتك هسه معقول هو ذاك صوتك؟ قلت له استمر نحت. فالصوت إلى قابلية أن يتطور، إلى قابلية أن يتحسن، خاصة إذا عندك حب للحسين. خلص إذا عندك حب للحسين ما عليك أنت كلها ترهم، بس تندمج مع القصيدة، تندمج مع المصيبة. الله عز وجل يعطيك آفاق في الجمال، جمال الصوت، وأن يكون في شيء مرتب ويعني يليق الآخرين أو يروق الآخرين. فإذا الصوت القسم الرابع من صفاته المطلوبة بالنسبة إلى خطيب منبر حسيني أن يكون شنو؟ أن يكون جميلا. هذا الجمال مرة يكون فطرة، ملكة، أمر ذاتي، لا أحد مدربه ولا أحد دارس عنها، هو طبيعته صوته حلو. وبعض الناس لا والله صوته إما متوسط أو تعبان. احنا شلون نتغلب على مشكلة الصوت إذا كان مثلا الصوت مو بالمستوى؟ استمرار القراءة، دائما اقرأ. صديقك بالمدرسة قال لك فد مجلس تعال شيء بالخدمة، جانا دقوا الباب قال عندنا وفاة إمام الجواد عليه السلام، اي قال رأس روح اقرأ، لا تقول لا، اقرأ دائما اقرأ. ورا مدة تشوف صوتك غير شي صار، تحسن صوتك، أدائك تغير، أسلوبك تغير. ثانيا مما يمكن أن تعين به الصوت اللي يحتاج إلى شغل وتعب أن تهتم بعرض المصيبة. من تعرض المصيبة بتفاصيلها الناس راح تبكي، فبس تصيح ورأس الناس تبكي. ليش؟ أنت هيئتهم من خلال كلامك، من خلال شرحك، من خلال يعني توصيفك للمسألة الحسينية والمصيبة الحسينية. إذا احنا اهتمينا بصوتنا، أولا من حيث السرعة أن لا يكون الصوت سريعا، ثانيا من حيث الوتيرة أن لا يكون على وتيرة واحدة، وثالثا من حيث المشاعر أنك من خلال هاي المشاعر يمكن أن يعني تخبر عن شيء. اكو هسه بعضهم يخلوا مثل بعض علامات
الكتابة مثلا، هاي علامة استفهام، هاي شنو؟ تعجب، هاي يسموها تعجب. بس غير شيء بعد ما عندنا، في حين الأحاسيس البشرية لا يمكن أن تسيطر عليها، لا يمكن أن تحد، هواية أحاسيس ما تقدر فقط عندك علامة الاستفهام وعلامة التعجب. ولهذا من خلال الممارسة العملية تستطيع أن تعطي النص ما يستحقه، الشعر ما يستحقه، المحاضرة ما يستحقها. احنا عندنا قاعدة نقول أن الشيء كلما كثرت شروطه عز وجوده. الخطيب يكون يصير عنده معلومات، الخطيب يكون صوته بلانشي، الخطيب يكون الحفظ ماله كذا، الخطيب. فكل ما تكثر الصفات المطلوبة راح تكون يعني المصادق قليلة. وهذا هو اللي قد يفسر أنه ليش مع كل هاي التشجيع وهذا الدعم لخطباء المنبر وهذا التكريم، ليش دائما نشوف المبرزين قليلين، ما يتجاوزون 10 في كل زمان وفي كل مكان، 10 ما يتجاوزون خطباء درجة أولى، خلينا نقول يعني مفروض بالمئات. يعني يقول لي هاي شروط، خاصة المنبر العربي. المنبر العربي هواية أصعب من بقية المنابر. يعني تلاحظون مثلا الواحد شوي عنده اطلاع باللغة الفارسية يصعد مثلا خطيب من الخطباء. طبعا للعلم كل علماء الحوزة في إيران هم خطباء، مو مثلنا احنا، لأن لا عندها الطور، لا عندها النعي، يلقى أي كلمة أي موضوع أي بحث وآخر شيء يقول صلى الله على الحسين وعلى علي بن الحسين وعلى أولاد الحسين. الناس تبكي، رأسها تبكي، يعني بكائهم سهل. الإنسان العربي هواية صعب أنه تبكيه. أنا أذكر رحمة الله عليه الشيخ الوائل يقول مرة كنت أقرأ بالكويت وظهر فد رجل بدوي قاعد شيعة، يعني يقول بدوي من شكله من هيئته، يقول ما بكي، يعني قاعد حاولت أجيب نعي ما بكي، يعني اعتبرها شوية صعبة يبكي. يقول بعدين آخر شيء سبحان الله يعني صار الجو العام وصار بكاء. فالمنبر العربي من أصعب أنواع المنابر، هو طبيعة الإنسان العربي، طبيعة الرجل العربي لا يبكي بسرعة. ثم الأطوار الكثيرة، القريز اللي عندنا موجود وعند غيرنا ما موجود، الأطوار المختلفة، الأساليب المتنوعة، كل ذلك يجعل من مهمة خطيب المنبر حسيني مهمة خاصة، مهمة يحتاج لها بذل طاقة، بذل جهد، وقبل هذا وبعد هذا التوكل على الله، وأن تكون الخدمة خالصة لله وحبا للنبي وآله ولسيد الشهداء سلام الله عليه. اللي يخلي عنده هذا العنوان الله ما يتركه أبدا أبدا أبدا. حتى يعني يقال كثير من الخطباء مثل الشيخ جعفر التستري رحمة الله عليه كان صوته كلش يعني ما مؤهل للمنبر بتوسله بالحسين عليه السلام، وصار في شيء آخر، يعني صار في التغيير آخر. فإذا هاي الأصوات وما ينبغي أن تتوافر عليه أصوات خطباء المنبر الحسيني من أوصاف، من خلال الممارسة، من خلال العمل، من خلال التطبيق، من خلال كثرة القراءة. لا تعتذر عن المجلس، لكن لما نقول لا تعتذر عن المجلس يعني شنو؟ يعني أنت محضر. مرحوم الشيخ عبد الزهراء الكعبي رحمة الله عليه يقول إذا دعوني أعقد عقد زواج أنا محضر لمجلس. يقول هناك بالشارع ما حد قال لي شيخنا نريد لمجلس. حتى من تروح إلى مناطق تقرأ بيها يكون عندك مجالس احتياطية، هناك والله فتح لك مجال على مجلس ثاني، شو تسوي؟ أو واحد دعاك إلى بيت تقرأ مجلس وكل الحضور طلعوا وياك من الحسينية وإجوا البيت هذا قمود عند المجلس، ما تصير. فكون دائما عندك احتياط، دائما عندك حتى تخليه هيك عامة. أذكر مرة كنت أقرأ بالشارجة شهر صفر، اجوني قالوا احنا عندنا ترى يوم 25 أولاد مسلم، 26 يحيى ابن زكريا، 27 مريم بنت عمران، شيء ما يشبه شيء، هاي وين وهاي؟ قالوا شنو هاي؟ قلت قالوا هاي كل سنة احنا هيجي، وسنة من السنين خطيب ما التزم جبنا غيره. قلت عليهم موجودين الحمد لله. سبحان الله كان عندي في الموضوع كاتبة حول مريم بنت عمران سلام الله عليها، شو ما قرأته
من قالوا لقيت الله جابه محضر هذا، بحيث هم تعجبوا ما شاء الله شيخ ما شو هو ميدو انا محضر من قبل. دائما يكونش عندك مجالس احتياط مخليها جو ايدك. صدفه مثلا في يوم من الايام كنت اقرب منطقه بشهر رمضان او فتحوا معمل ماشي نسيج وكذا، وقالوا فتكلم الريد. فكان عندي موضوع حول العمل والعامل في الاسلام واهميه العمل في الاسلام. سبحان الله هم زي ما قاري اجت تفيت وجت عدله. فدائما يكون يصير عندك يعني احتياط، مخلي عندك ارشيف لهاي المجالس تخليها وتحضرها وتزيدها شوي شوي. بالنتيجه هي قد تكون مجالس وحده. ودائما انت حتى لما تكتب دائما ان شاء الله يكون عندك دفتر صغير اكتب به المجلس من اوله الى اخره. دفتر صغير، هذا دفتر صغير شنو فائدته؟ تخليه بجيبك. اما دفتر كبير تبتلي بيه وتخليه. دفتر صغير دفتر جيب. اكو مثلا 100 ورقه اكثر من هذا لا شيخنا كبير، اي 100 ورقه 200 صفحه 300 صفحه 300 صفحه تكتب به 30 مجلس. انا عادة المجلس 10 صفحات، فكل شهر رمضان عندي دفتر. هذا الدفتر مال هذا شهر رمضان، هذا الدفتر مال هذا شهر رمضان. هذا كنا بعض الاحيان نروح لبعض الدول يفتشون بالجنط، اذا شافوا دفاتر او كتب ياخذوها. فقالوا شو نسوي احنا؟ نكتبها مثلا الدفاتر الزخار ونخليه بجيوبنا. الجيب ما يفتشون الحمد لله ونمشي يعني. بعض الخطباء والله خطيه اخذوا كل اغراضهم وكل ما محضرينه من شعر ونعي وبقوا كل شيء ماكو خطيه. كل ما مخليه بالجنطه ما يدري خوش ما ادري. هي مصير صدفه يعني حسب الموظف حسب الظرف يعني. فتكتب المجلس تكتبه من اوله الى اخره، وتخلي في نهايه كل مجلس فد ورقه فراغ. ورقه فراغ، هناك لقيت لك معلومه جديده، هناك جاك فكره جديده، هناك فد بيت شعر كلش مناسب يصير شاهد. حتى دائما انت يكون مجلسك يعني موفق ونافع ومفيد. نسأل الله تبارك وتعالى لكم دوام التوفيق وسعادة الدنيا وسعادة الآخرة بخدمة الحسين عليه السلام. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على محمد وآله الطيبين الطاهرين.